Satisfaction ديال انك قلتيها، وهاد satisfaction ديال انك قلتيها، واحد الحاجة بغيتي ديرها، في معظم الاوقات عقلك كيظن انه دارها او دار 50% منها، وهذا اللي كيخلي انك ما ديرهاش اصلا. شنو ناوي دير في حياتك؟ لا، انا خدام في داكشي ديال ال e-com. مزيان ولدي، داكشي مزيان، كيعاودوا عليه مزيان، بحال دوك الشيء اللي كيطلعوا لي دوك الاشهارات فاش كنتفرج انايا في يوتيوب، داكشي ديال غنعرف بحال داكشي. الوالد مزيان مزيان، خديتي ال tampon ديال الوالد، طبع عليك pleasure خديتيه. ملي كتاخذ داك ال pleasure ديال انك راك درتي شي حاجه، it's hard انك ديرها، حيت انت اصلا هذاك هو واحد ال percentage من انك ديرها، هو ال validation ديال الوالد، الوالده، الاصدقاء، الى اخره. من فاليداو لك هما قبل ما دوز الامتحان، لاش غت préparer الامتحان؟ هاد الجوج هادو كيخليوك انك تسكت. ولكن تقدر ت partager المعلومة في حاله واحده: هذاك الشخص اللي غت partager معاه is gonna help you، غيقول لك شي حاجة مفيده، غيعطيك added value. جيتي عندي انايا consulting، جيتي عندي، عندك ما تخبي. طبيب خصك تعرى، خصنا نتيستيو كلشي، نعبروا كلشي، خصنا نشوفوا كلشي، عندك ما تخبي. ها انت الطبيب، ها حالتي كي داير، ما تحشمش، لان كاين واحد ال added value. اي حاجة خبيتيها غتندم عليها، لان هذيك ال information اللي خبيتي could be crucial في ال decision او في ال ideas اللي غيتعطاو لك. الوحيد اللي ما خاصكش تكذب عليه هو الطبيب.